السلام عليكم واهلا وسهلا وحلقه جديده، والنهارده هنعمل حاجه مختلفه خالص. النهارده هنعمل حاجتين في حاجه واحده. اول حاجه ان احنا هنعمل تريلر رياكشن على الافلام اللي نازله في عيد الاضحى ان شاء الله، عشان كده انا لابس السماعه. تاني حاجه هنتكلم على الافلام دي وايه هي الافلام اللي نازله ومين الابطال بتوعها، وكمان متوقع الفيلم ده ينجح ولا ما ينجحش. موسم عيد الأضحى السنة دي تقريبا نازل فيه 4 أفلام، ده اللي معلن لحد دلوقتي. ممكن يبقى فيه فيلم خامس هينزل هكلمكم عليه برضو في الحلقة، بس اللي أكيد دلوقتي هم 4 أفلام. وكل الأفلام دي نازلة قبل العيد بكام يوم، يعني يوم الأربع تقريبا هيبقى 12/6. عندنا فيلمين كوميديين وعندنا فيلم أكشن كوميدي برضو، بس هو المين بتاعه أكشن، وعندنا كمان فيلم تاريخي درامي. اول فيلم هنتكلم عليه النهارده هو فيلم اهل الكهف. فيلم اهل الكهف كان عليه كلام كتير. الفيلم ده بدأ انتاجه في 2018 تقريبا. بدأ انتاجه من حوالي 6 سنين او اكتر كمان. الفيلم ده حصلت فيه مشاكل كتير، ممكن ناس كتير ما تعرفهاش، بس انا بما ان انا قريب شوية من الحتة دي انا عارف المشكله اللي حصلت. مش هذكر المشكله للاسف لان فيها حاجات ممكن اجيب فيها سيره ناس وكده. بس هو ببساطه شديده كان في منتج معين هو اللي مسؤول عن الفلم ده، والمنتج ده كان عامل فيلمين او 3 قبل كده، والفيلمين او 3 دول نجحوا جدا بالمناسبه. بس المنتج ده دخل الفيلم وابتدى في الانتاج وكده. حصلت له مشكله معينه، مش هقول برضو تفاصيلها. المشكله دي ادت الى توقف الانتاج. مش عارف بقى ساعتها انا بصراحه الفيلم كان وصل كام في المية من تصويره او كام في المية من انتاجه. انما الفيلم تعطل الى ان تم بيعه لحد تاني، وفي منتج تاني اشترى الفيلم ودخل هو كمل الفيلم. والفيلم هينزل معانا السنة دي إن شاء الله بعد سلسلة من التأجيلات الطويلة. وكمان في بعض الشخصيات، بص عشان أثبت لك قد إيه الفيلم ده اتأجل، في بعض الممثلين تقريبا الممثل القدير جميل مرسوم طلع في الفيلم، والممثل ده توفى من حوالي سنة أو أكتر. أنا مش فاكر هو توفى إمتى، بس أنا فاكر هو توفى من فترة طويلة. فده يدلنا إن الفيلم ده بقاله كتير قوي محطوط في الدرج يعني. فهنبتدي الأول بفيلم أهل الكهف. هنفتح مع بعض لكل فيلم موقع السينما كاتب عنه إيه ومين الممثلين اللي معانا، ونتفرج على التريلر بتاعه مع بعض. موقع السينما كاتب البريمس بتاعه: يتناول الفيلم في إطار خيالي قصة 3 من البشر يستيقظون من نومهم بعد 3 قرون. أنا هنا عندي تعليق إن أنا على قد معلوماتي الدينية اللي هي مش كبيرة يعني، بس المفروض إنها كويسة، إن أنا عارف إن هم 7. لان برضو على عشان ما بقولش اي كلام وخلاص، على حد ما نتذكر ان انا فاكر ان الايه بتقول ان هم 7 وثامنهم كلبهم، او عشان برضو ما اقولش اي كلام. هو ده المعلومه اللي عندي يعني، برضو حد ياكد لي في الكومنتات. فانا مش عارف هم 3 ازاي، بس ماشي. فيجدوا انفسهم في زمن غير الزمن الذي عاشوا فيه من قبل، ويعيشون صراعا قويا مع الزمن. وده القصه اللي احنا عارفينها. وقصه اهل الكهف من القصص اللي موجوده في كل الاديان، وموجوده في تقريبا ال3 اديان. وقصه طبعا من القصص الشهيره جدا اللي احنا بنسمعها من واحنا صغيرين حتى. الفيلم طبعا من اخراج عمرو عرفة اخو شريف عرفة، اللي ليه فيلم تاني بالمناسبة موجود في الموسم ده، ومن تأليف ايمن بهجت قمر، عن رائعة توفيق الحكيم زي ما هو برضو مكتوب في البوستر. اقتباس عن مسرحية توفيق الحكيم. الفيلم ده فيه كاست كبير جدا، نخش نشوف الكاست بتاعنا. عندنا خالد النبوي، عندنا غادة عادل، عندنا تايسون، محمد ممدوح، محمد فراج، بيومي فؤاد، ريم مصطفى، محمود حميدة، أحمد فؤاد سليم، أحمد عيد، أحمد وفيق، فتحي عبد الوهاب، هاجر أحمد. أنا هدوس المزيد كمان لأن في ناس كتير. بسنت شوقي، جميل برسوم، زي ما قلت لكم جميل برسوم توفى. تعالى بالمرة نشوف كده توفى إمتى. جميل برسوم إيه ده ما توفاش بقاله كتير، ده توفى السنة دي 4 مارس. مش عارف أنا اللي قلت معلومة غلط في الأول، بس برضو يعني إيه. رشوان توفيق، مش عارف هو عايش ولا توفى. لا هو عايش، ربنا يديله الصحة. أحمد بدير، صبري فواز، مصطفى فهمي، ماجد المصري، وخالد الصاوي. كاست كبير جدا، كاست محترم. فالفيلم ده واضح ان هو انتاجيا كان مكلف جدا. انا ما شفتش التريلر بتاع الفيلم لان التريلر بتاع الفيلم لسه نازل النهارده في يوم ما انا بصور الحلقه دي. وكنت ناوي ان انا اعمل الحلقه دي تريلر اكشن على الفيلم، بس قلت لا تعالى نتكلم على الافلام كلها مره واحده ونشوف التريلر اكشن مع بعض. يلا بينا نشوف تريلر فيلم اهل الكهف لاول مره. منظر حلو، فيه شويه من الحشاشين. هنود روما الابطال. خالد النبوي. المنتج محمد رشيدي ولا ده خالص؟
سلسبيل من أعظم وأشجع الرجال اللي يملك قائد واحد منكم ممكن يغزو العالم. قد ايه انا بكرهك البدية تنسين. إلهاء الشعب بالمصارعة أحسن بكتير من تركيزهم مع سياسة جلالته. الإمبراطور لو عرف سرنا هيقتلنا. وهو في اسرار برضه بتدرى على العرموش. انت خايف الناس تكفر بعبادة الامبراطور نفسه. عايزها تشوف نهايته بعينيها. الإمبراطور بيضيق الخناق وربك بيوسع الآفاق. هينالوا أشد العقاب. أنا مش عارف إيه اللي رماك على المرار ده. أنا أعرف كهف مش ممكن يوصلوا له. إنهم أصحاب الكهف. الرب بعثهم من جديد. هل يوجد معجزات في عصرنا؟ عمري ما كنت أتخيل إن أنا أعيش وأشوف معجزات زي دي. انا هقف هنا معلش، بما ان احنا مش كنت مش أتخيل. هنتفرج، ممكن ما نتفرجش على التريلر تاني، بس تقريبا القصه اللي مكتوبه على اي ام دي بي مكتوبه غلط، لان هنا واضح بقى 1 2 3 4 5، فهم هنا مطلعينهم 5 مش 6 أو 7 أو مش 3 زي ما موقع سينما دوت كوم كاتب. فالله أعلم هل دول بس اللي كانوا في الكهف ولا في حد تاني. إن أنا أعيش وأشوف معجزات زي جميل دي. برسوم الله يرحمه. بريسكا بتقول نمنا في الكهف اكتر من 300 سنة. كنا نايفين ولا نايمين مصحين. الرب قادر على كل شيء يا نار. التاريخ لن يذكركم في أي موضع. حلو أو أوي، موقعه ماشي. أو مرسوم. انت بتحب بريسكا حبيبتك اللي ارتبطت معاها بعهد مقدس. لكن أنت حكاية تانية بسبب ده. بصراحة الإمبراطور ده هو اللي معاه بيخدعونا لسبب أنا مش فاهمه. الناس دي بتتخفى تحت قناع الدين عشان تنجح في الضحك علينا. افصلوا الدين عن السياسة. احنا مش عطايا، احنا احرار وممكن نرفض. العيب مش في الدين، العيب فينا احنا كبشر. صح. حلو جدا، حلو جدا جدا. يعني انا بصراحه ما كنتش متوقع كده، كنت متوقع بسبب مشاكل الانتاجيه ان انا مش هشوف الصوره عامله كده والانتاج عامل كده، لكن واضح ان في بروتكشن ديزاين محترم كمان. يعني انا شايف لبس كويس، شايف تصوير ممتاز كمان. لا لا، وسي جي اي حتى المشاهد اللي من بعيد، يعني واضح ان في شغل زي الشغل اللي احنا شفناه في الحشاشين. فانا بصراحه متفاجئ، ما كنتش متوقع كده خالص. بس عمرو عرفه من المخرجين التقال طبعا اللي موجودين في مصر. فلا انا مبسوط ومتحمس جدا للفيلم، واكيد هخشه يعني ان شاء الله. و يعني عجبني برضو حاجه، اكيد دي اضافه بقى من ايمن بهوت قمر، ان حته ان نفصل الدين عن السياسه وكده، رغم ان احنا بنحكي في زمن الامبراطوريه الرومانيه على حد معلوماتي برضو. ففكره ان الرساله دي تفضل موجوده طول العمر دي حاجه كويسه، وان العيب مش في الدين، هو العيب في البشر وفي الناس اللي بتستخدم الدين والسلطه وكده. فعجباني الرساله دي، واتمنى بس انها ما تبقاش اوفر شويه، عشان انا بكره الاجندات الكتير في ايا كان نوع العمل اللي انت بتتفرج عليه. حتى بره احنا برضو تهاؤنا من الاجندات بتاعتهم. بس الصراحه انا انبهرت ومتفائل جدا من الفيلم ده، فهخش ان شاء الله وهعمل له مراجعه اكيد. الفيلم التاني معانا هو فيلم كوميدي من بطولة محمد عادل إمام، هو فيلم اللعب مع العيال، من تأليف وإخراج طبعا المخرج الكبير شريف عرفة. الفيلم ده اتعمل على وزن الفيلم اللعب مع الكبار اللي عمله عادل إمام أبو محمد عادل إمام، واللي عمله برضو المخرج شريف عرفة، بس كان تأليف الكاتب الكبير وحيد حامد. طبعا هو الفيلم أنا شفت تصريح لشريف عرفة قال لك هو ملوش أي علاقة، بس احنا استغلينا فكرة الاسم لأن هو لايق على جو الفيلم ده. فطبعا انا بحب جدا شريف عرفة وبحب الكوميديا بتاعته. يكفي بس ان انا اقول لك ان شريف عرفة هو اللي عامل فيلم الناظر وعامل فول الصين العظيم، فالكوميديا بتاعت افلام شريف عرفة بتبقى كويسه جدا. فانا متحمس ان انا اشوف محمد عادل امام في نوع جديد من الافلام الكوميديه، لان انا صراحه ما بحبش افلامه. شفت 3 4 افلام منهم كلهم حاسسهم نفس التيمبو او نفس الايقاع ونفس القصه ونفس الفكره. متحمس ان انا اشوفه بشكل جديد مع شريف عرفة، واكيد شريف عرفة هيطلع حاجه كويسه. نفتح موقع السينما دوت كوم نشوف الكاتب عن الفيلم. بيقول لك في اطار من الكوميديا يدور العمل حول مدرس التاريخ علام، والذي ينقل الى احد المدارس بمنطقه صحراويه، ويواجه العديد من العقبات التي لم تكن في الحسبان. بريمس لطيف، بريمس حلو. انا ما كنتش اعرف على فكره بالمناسبه البريمس ده. اخراج شريف عرفة، تاليف شريف عرفة.
طاقم العمل، ننزلوا بقى نشوف طاقم العمل. عندنا طاقم مش كبير زي الفيلم طبعا اللي فات. محمد إمام، أسماء جلال، حبيبة قلبي، طلع في كده في فيلمين، طلع في ولاد رزق. مصطفى غريب، باسم سمرة، ويزو، بيومي فؤاد للمرة التانية، حجاج عبد العظيم، سليمان عيد، ومحمود السيسي، ووفاء السيد، وهشام منصور. فواضح يعني إن أول أربعة أو أول خمسة بس هم الأبطال، والباقي دول شخصيات مساندة. التريلر بتاع الفيلم ده انا مش عارف هو ده اللي انا هشغله دلوقتي ولا لا، بس انا كنت شايف على الفيسبوك وما كنتش مركز بصراحة فيه وانا بتفرج عليه ساعة لما نزل. انا عارف انه نزل من فترة، نزل تقريبا وقت في اخر رمضان حاجة كده، بس انا مش فاكر ومش كنتش مركز يعني. فهشوفه معاكم، يعتبر برضو كأنه لأول مرة، بس بصراحة هي مش أول مرة، أنا حاسس إن أنا شفته قبل كده يعني. أنا ما شفتوش يعني، فتعالى نبص هل هو اللي أنا شفته قبل كده، أنا اللي أنا مش فاكره أصلا، فهتعامل نفسي متفاجئ. هو اللي أنا شفته قبل كده. الدرس الأول، ما تصحونيش بالطريقة دي تاني أبدا. معاكوا سلاح التلميذ؟ حلو دي. مش ده، أنا قصدي على الكتاب. امسك. تعرف ايش هذا؟ ده ديناميت. تعجبني انك مثقف. وإيه اللي جابه في إيدي؟ الله، أنت ولعتها. اثبت يا علام. اثبت إيه؟ أنت مجنون ولا إيه؟ ده الدرس الثاني. والتالت هنبقى في المشرحة مفرقعين، اوعى. علام، انا بعلمك عشان بحبك. تحبني واحنا ماسكين وردة؟ ابعد عني. اثبت يا علام. ابعد. اثبت. أبو عينك، أبو عينك، الحقوني. بس كده؟ طب ما نزلوش اي حاجه تانية؟ هو ده دقيقتين؟ معرفش في حاجه تانية ولا ايه؟ في حاجه تانية كده، تعالى نشوفوها مع بعض. في حاجه تانية. أنت أيوه، وكمان بترد عليا. جاسوس؟ أنا مش جاسوس، والله ما جاسوس ولا مرشد. أنا ولا واحد في دول حضرتك. يا عم بيقول لي أنا اللي أجري مش أنت. أني والبنات هدول أهلنا وافقوا إنك تعلمني. سلام قولا من رب الرحيم. دير بالك هات زرزرة ولسانها طويل. قلت اسمك إيه؟ كمامة. اسم جميل كمام وجديد. مش هيتجوز غير بنت عمته ارواح الدبابه. أنت اتجوزة أبو السعود. أنا بحبك أنت. نقرا الفاتحه. عايزاك تمسكني وتحطم مكنوناتي. مكنونات إيه ده؟ لو مكنونة واحدة اتحركت من مكانها هنتفور كلنا. انا ويسو دي بتطلع تتهزق لا، بس. سواقة أشرار يعني. شكرا. أهلا وسهلا بزائر الكرم الذي لمس النجوم وبالنجوم تخلل. عن شعر الأقحف ابن جوزيف. الأقحف ابن جوزيف. خلينا نتناقش من غير ضرب، لان انا ما اتعودش امد ايدي على واحده ست ولا راجل. الصحراء كل ما تغوط فيها تشوف جمالها. احلى جمال. عندكم طول يا ابني؟ اتكلم على سينا طبعا. روح لحالك يا أبو مخزوم، وإلا هتقوم حرب بيننا وبينك. إذا هي الحرب. لا، علام بتاع زمان مات. علام بتاع دلوقتي مش هيسيب حقه في البيكيني وفي الطرطاشه. انا قتيل شنش، انا همشي من هنا غصب عنكم بعد ما اعلم العيال طبعا. قول يا حنيزه، ايه دي؟ تعبان ميت بقى شهرين، ومن قبل ما يموت اتخبط على راسه خلاها عمل كده. عمل كده؟ يعني قشطه، لذيذ بصراحه، لذيذ، ما اتضايقتش. اتمنى ان هو يبقى فيلم حلو. انا بثق في شريف عرفة، وواضح ان شريف عرفة قال لك بعد 24 سنه احب اعمل فيلم كوميدي عن التعليم برضه، فواضح ان موضوع التعليم ده بيؤرق شريف عرفة. ف يعني اتمنى ان هو يقرب حتى ل 60 70% من فيلم الناظر. هخش الفيلم ان شاء الله. انا هخش الاربع افلام وهقول لكم رايي، بس مش هيبقى من الافلام الاولى يعني. اكيد في افلام اهم بالنسبه لي ان انا اخشها الاول، يعني بتكلم في ايه اللي هخشه الاول.
الفيلم التالت اللي معانا هو فيلم كوميدي برضو من بطولة أحمد فهمي. أحمد فهمي السنة اللي فاتت أنا دخلت له فيلم مستر إكس وعجبني جدا بالمناسبة، وتقريبا هو أكتر فيلم عجبني في موسم العيد السنة اللي فاتت، وكان مفاجأة بالنسبة لي. ما كنتش متوقع إن أنا هنبسط كده من الفيلم، بس الفيلم كان فكرته حلوة وطلعت كان مليان كوميديا، ما كنتش ضحكت كده بقالي كتير. أنا بحب أحمد فهمي وبحب أفلامه. ساعات بيبقى فيه بعض الهفوات اللي عملها، بس الفيلم اللي زي ما بقول لكم السنة اللي فاتت كان حلو جدا. السنة دي عامل فيلم اتغير اسمه كتير، كان اسمه في الأول عصابة المكسيكي، أو كان اسمه المكسيكي واتغير بقى اسمه عصابة الماكس، اتغير لسبب مجهول محدش عارفه. فدلوقتي نخش على موقع السينما ونشوف مكتوب إيه عن الفيلم. تدور أحداث الفيلم في إطار كوميدي حول المكسيكي، يعني برضه لسه اسمه المكسيكي الذي اعتاد القيام بعمليات السرقة والتهريب وحده دون مساعدة، ويتورط في عملية كبيرة تحتاج للاستعانة بمجموعة تساعده في تنفيذها، لكنه يكتشف أن من اختارهم يورطونه في مشاكل تهدد نجاح العملية. من إخراج حسام سليمان، ومن تأليف أمجد الشرقاوي ورامي علي. طاقم الفيلم معانا أحمد فهمي، روبي قصقص، حاتم صلاح، لبلبة، أحمد فهيم، أحمد السقا كضيف شرف. احمد السقا واحمد فهمي علاقه غريبه جدا. محمد ثروت ضيف شرف، محمد ثروت بعشقه. هشام ماجد ضيف شرف كمان، كريم فهمي ضيف شرف، حمدي المرغني ضيف شرف، محمد لطفي ضيف شرف. واضح ان احمد فهمي هيتبع الطريقه اللي هي بتاعت ضيوف الشرف دي كتير، زي ما عمل في مستر اكس يعني. وهي الطريقه بالمناسبه كانت ناجحه، يعني اتمنى ان هي هنا تبقى ناجحه زي فيلم السنه اللي فاتت. نتفرج على التريلر مع بعض. انا ده بقى ما شفتوش خالص، ما شفتش التريلر ده خالص. يلا بينا. مش هفكركوا تاني. السرية التامة. ده اسكندريه، مش الكترون عايز ماكس دي مخلوق اسكندريه. يعرف عننا حاجة. ده عندنا أقول هنا لكم؟ دي بحري دي. محدش يرد على تليفون. طالبين اوردر باسم جيجي هاني. ايوه 2 فول 1 طعميه، واوعى يكون حط طحينه. انت طالبه اوردر؟ ايوه. وكر العصابه؟ ايوه. اهو بس في نقطة، احنا ما بنقولش في اسكندرية طعمية، احنا بنقول فلافل بالمناسبة، يعني مش عارف ايه طعمية. يا اوعى يكون حط طحينه. انت طالبه اوردر؟ ايوه. وكر العصابه؟ ايوه. هنلعبوا السنيورة. بس كده؟ ده 33 ثانية. طب في حاجة تانية؟ خش على الصفحة بتاعت الإنتاج. ده مش منزلين غير ده بس. الشركة أصلا تقريبا ما عملتش أي حاجة في حياتها غير الفيلم ده. فشكل إن مفيش حاجة تانية نازلة. ممكن بقى إيه لحد ما الفيلم ينزل. واضح إن هو لسه في البوست برودكشن، عشان كده ما نزلوش تريلر تاني. فواضح ممكن بكرة ولا بعده ينزلوا تريلر تاني. بقى نشوف الفيلم على طول، ده احنا خلاص مفيش وقت يعني. اتمنى يبقى فيلم كويس، اخش برضه. فيلم ولاد رزق الجزء الثالث تحت عنوان القاضية. الفيلم ده احنا اتكلمنا عنه الفيديو اللي فات على طول قبل ده، كنا عاملين تريلر اكشن على الاعلان الجديد اللي لسه نازل بتاع الفيلم، واتكلمنا على تقريبا اغلب الحاجات اللي تخص الفيلم. هنلقي نظرة سريعة كده، وزي ما بقول لكم الفيلم ده هو تقريبا هو اكتر فيلم منتظر السنة دي في افلام المصرية، وطبعا بالتالي هو اكتر فيلم منتظر في افلام العيد، ومتوقع ان هو يكسر كل الارقام القياسية من ناحية الايرادات وكده. والفيلم ده زي ما بقول لكم او زي ما قلت برضه في الفيديو اللي فات، هو الفيلم الاول اللي جاي له دعم لوجستي ودعم مادي انتاجي من خلال هيئة الترفيه السعودية بقيادة المستشار تركي آل الشيخ. فالفيلم ده عليه امال كتير، اتكلمنا عنه وعملنا عنه تريلر اكشن في الفيديو اللي فات. هشوف موقع السينما كاتب عنه ايه، ونلقي نظرة كده على طاقم العمل. وطبعا لو انت عايز تعرف رأيي في التريلر يبقى شوف الفيديو اللي فات. بيقول لك في موقع السينما في هذا الجزء: وبعد مرور سنوات وانفصال الأخوة في طرقهم الحياتية المختلفة، لكن في يوم من الأيام يعود شبح من الماضي ليلقي بظلاله على أولاد رزق، اللي هو هنا تقريبا أظن اللي هو محمد ممدوح أو تايسون، مما يجبرهم على العودة إلى حياة الجريمة والسرقة مرة أخرى حتى ينجوا بأنفسهم. بلوت تقريبا شبه الجزء الثاني أعتقد يعني. في عملية مصيرية هي الأكبر والأخطر والأهم في تاريخ ولاد رزق. أنا لحد دلوقتي شايف إنها نفس البريمس بتاع الجزء الثاني، طبعا من إخراج المخرج الكبير طارق العريان، ومن تأليف صلاح الجهيني، نفس الناس اللي عملت الجزء الأول والجزء الثاني. طاقم العمل معانا: أحمد عز، عمرو يوسف، وكريم قاسم. بيضاف إلينا لأول مرة آسر ياسين اللي ظهر في آخر الجزء الثاني. علي صبحي هنا مكتوب بدور كوري، أنا مش عارف كوري ده كان أخوهم الرابع ولا ده شخصية جديدة كده. بيغيب عننا طبعا داوود والفيشاوي. عندنا كمان تايسون، رؤوف تقريبا كان اسمه رؤوف حمزاوي، ماجد الكدواني. هو ماجد الكدواني كان طالع في الاول والتاني؟ ما اعتقدش، صح؟ ماجد الكدواني اول مره.
سيد رجب، المعلم صقر كان طالع في الجزء الاول، ما طلعش في التاني اعتقد برضو يعني. منى ممدوح دي شهد مراجيح، مكتوب شهد. نسرين امين زي ما كانت طالعه معانا في الاجزاء اللي فاتت. محمد لطفي كان طالع معانا في الجزء الاول. تايسون فيوري بنفسه يعني هيطلع بشخصيته طبعا. هنعمل المزيد. عندنا اسماء جلال قلبي، دي طبعا اول مره. كريم عبد العزيز ضيف شرف، واياد نصار كان طالع في الجزء اللي فات. فواضح ان هم ايه يعني عاملين اند جيم بتاع ولاد رزق. طبعا اللي بيتفرج على افلام مارفل هيبقى فاهم قصدي. بس كده تقريبا دي الافلام الاربعه اللي نازلين. كان المفروض ينزل معانا افلام تانية، بس في افلام اتاجلت. كان في فيلم لاحمد عز كان اسمه فرقه الموت تقريبا، فاكيد ما اعتقدش احمد عز هينزل فيلمين، لكن مش هينافس نفسه يعني في نفس السيزون. وكان في فيلم لتامر حسني برضو كان المفروض ينزل السنه دي، عشان هو متعود ينزل في العيد الاضحى، بس الفيلم لسه ما انتهاش تصويره، هو ابتدى ولسه في مرحله التصوير وكده. في الاغلب الافلام دي هتنزل خلال السنه. كان في برضو فيلم لمحمد هنيدي اللي هو فيلم الجوهرجي، كان بقاله كتير برضو متصور وكان المفروض ينزل. طبعا محمد هنيدي سحب الفيلم لانه مش هيقدر يخش ينافس بكل امانه وبكل صراحه مع الافلام دي. في بقى فيلم انا كنت شايف له كلام ان هو هينزل، بس انا ما اعتقدش الفيلم ده هينزل في مصر. الفيلم ده من نوعيه الافلام اللي نازله للجمهور السعودي، يعني هو معمول في مصر وكل حاجه وممثلين مصريين وكل حاجه، بس هو بينزل في السينما السعوديه وممكن ما نشوفوش هنا خالص في السينمات المصريه. هو فيلم لبيومي فؤاد اسمه جوازه توكسيك، بس هو مكتوب على موقع سينما دوت كوم ان هو هيتعرض في مصر في 3 يوليو، يعني واضح ان هو بعد افلام العيد ما تاخد وقتها. بس اعتقد ان الفيلم ده هينزل في السعوديه في العيد، انا ما عنديش علم بصراحه. فده نفس الكاست اللي كانوا عاملين فيلم قبل كده كان اسمه نسيت اسم الفيلم والله، شوجر دادي. تقريبا نفس الكاست هو بالظبط، بيومي فؤاد وجوهرة وليلى علوي وتامر هجرس، هم نفس الناس يعني. فحتى نفس شكل البوستر وبتاع، وانتوا عارفين بيومي فؤاد بينزل افلام في السعوديه بتنجح. وبالمناسبه والله ما بقول كلامه خلاص، بس الفيلم بتاع شوجر دادي ده انا ما اتضايقتش منه خالص يعني. كان فيلم لايت، مش بقول فيلم حلو يعني فشيخ يعني، بس كان فيلم لايت شفته على التلفزيون وانبسطت يعني، ما اتضايقتش يعني، ما حسيتش ان انا حاسس بحاجه غريبه يعني. فهو بيقول لك هنا البريمس بتاعه: كريم وفريدة يريدان الزواج، تتصادم العوالم ببعض عند التقاء العائلات، عائلة كريم وحافظة مش عارف ايه. يعني ما اعتقدش ان هيبقى في حد منكم مهتم ان هو يعرف البريمس والحاجات دي، لان زي ما بقول لكم الفيلم ده ممكن ما ينزلش في مصر، او حتى لو نزل برضو كلها شهرين ثلاثة تلاقيه نزل على شاهد ولا على اي بلاتفورم. بس كده. خلينا نتكلم على 4 افلام او نركز مع ال4 افلام اللي انا اتكلمت عنهم. عندنا فيلمين كوميديين: عصابة الماكس واللعبة مع العيال، وعندنا فيلم اكشن اللي هو ولاد رزق، وعندنا فيلم جد او دراما واكشن تاريخي اللي هو فيلم اهل الكهف. قول لي في الكومنتات ايه الافلام اللي انت ناوي تخشها العيد ده. وناوي تخش فيلم واحد ولا اكتر من فيلم؟ متوقع مين اكتر فيلم منهم هيبقى حلو؟ لان اكتر فيلم منهم هينجح هو ولاد رزق، دي ما فيهاش بس نقاش. بس مين اكتر من فيلم منهم هيبقى حلو؟ عشان دي برضو حاجة مختلفة. بس لو عجبتك الحلقة يا ريت تعمل شير ولايك وسبسكرايب. حلقة اعتقد ان المرة دي هتبقى حلقة طويلة مش قصيرة. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، اتمنى الفورمات بتاعة التريلر رياكشن واحنا بنتكلم على الفيلم في نفس الوقت دي تكون عجباكم. لو كده هنثبتها في كل عيد ان شاء الله، ودي بقى دي الطريقة بتاعتنا اللي احنا هنقدم بيها الافلام، المواسم بتاعة الافلام المصرية. خش اعملي فولو على انستجرام، خش على جروب الفيسبوك هتلاقي اللينك بتاعه في الديسكريبشن، واللينكات كلها بتاعتي موجودة في الديسكريبشن. يعني يا ريت دعمكم، كومنت بيفرق واللايك بيفرق، ده مش كلام وخلاص. شكرا.